تحية طيبة من قناة كنزة سليمان. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم عندنا تعلام الرندا المبتدئات ديال السبولة. هذه الرندا ديال 3 ديال الغرزات ديال السبولة. نبداو بسم الله. كنديروا 3 ديال الغراز. ها واحد، ها جوج، ها 3، ونشدو في الخيط ان شاء الله. هكا نشدو من هنا في الخيط ونديرو الغرزة الاولى والغرزة الثانية ونحسبو 1 2. وهاد الثانية هادي فين نخرجو هنا الابرة باش نديروها نخدموها ومن نطرزوها. هي كتسمى الرندا ديال السبولة. ها هي. نعاود معاكم نفس العملية. هي ها الغرزة الاولى نضربو في الغرزة الاولى وندربو في الغرزة الثانية اللي تحت هاد الشطة اللي درنا ونديرو الغرزة الثالثة. ها هي ملصقو عندنا 3 الغرزات. عاود نقبطو هنا في الخيط ونديرو الغرزة الاولى والغرزة الثانية ونحسبو 1 2 والثالثة نضربو فيها هنايا ونخرجو هنا في وسط الدائرة ديالنا. ها هي ونضربو في الغرزة اللي بقات لنا الثالثة. عاود نعاودوها. ها هي نعاودو معاكم. ها الغرزة الاولى، ها الغرزة الثانية، ها الغرزة الثالثة ونشدو في هنا في هاد الجنيب ديال نديرو الاولى نديرو الثانية ونحسبو 1 2 والثالثة ندوروها وندخلوها في وسط الدائرة ديالنا. هاي شتي كتجي غزالة يا البنات. هاد السبولة كتجي سامبل زوينة، تخدميها في القميص، تخدميها في الجلاب ديالك، تخدميها في جميع المسائل. نضربو الضربة الاولى هنا، نضربو الضربة الثانية، نضربو الضربة الثالثة ونقبطو في الثوب هنا عاود ونضربو الغرزة الاولى هي والغريزة الثانية. ها المبتدئات هاي ونحسبوا 1 2 والثالثة ندخلوها في وسط الدائرة ديالنا. ها هي الدائرة اللي كنديرو ونخرجوها هكا. ونكملو على الغريزة الثالثة اللي بقات لنا. ها هي هما البنات شتي. ونشدو عاود في الثوب ونبقاو غاديين حتى نكملو السمو ديالنا. نبداو في الغرزة الاولى هي ونديرو العكس ديال الدائرة اللي كنا قلبيناها هكا. دابا نديرو العكس هكا، نديرو الغرزة الثانية ونديرو الغرزة الثالثة ونشدو في الثوب عاود هكا. نشدو في الثوب ونديرو الغرزة الاولانية والغرزة الثانية ونحسبو 1 2 والثالثة نضربو فيها ونقلبو في وسط الدائرة ديالنا. ها هي البنات شتيو الدائرة هكا. ها هي ونضربو في الغريزة اللي بقات لنا الثالثة. ها هي واضحة وباينة كتجي. ها هي تبارك الله جات غزالة، تجي زوينة سامبل ورقيقة وتجي رائعة. تطلع بجلبة غزالة وحتى نبداو الطوق ان شاء الله عاود ديال الجلابة وعاد نبداو نوريكم عاود كيفاش نديرو البداية ديال الطوق.
الغرزة الثانية، الغرزة الثالثة، نبداو في الثوب. ها هي نديرو الضربة الأولى والغريزة الثانية، ونحسبو واحد جوج الثالثة ندخلو فيها الخيط ديال الإبرة ديالنا ونخرجوها في وسط الدائرة باش تعطينا هاد الشكل ديال السبولة، ونكملو الغرزة الثالثة. شتي البنات، ها ديرو الغرزة الأولى والثانية، هي باش متلفلكمش راه تحت داك الشريطة اللي كتجي ديال السبولة، ونديرو الثالثة ونكملو في وسط الثوب. هنا الغرزة الأولى والثانية، ونحسبو واحد جوج ثلاثة ونكملوها هنايا. هاي نكملو الثالثة، عاود نبداو في الثوب. الغرزة الأولى والثانية والثالثة، ونبداو في الثوب. الأولى الثانية واحد جوج ثلاثة، وندخلوها في الدائرة ديالنا هنايا هكا. ها هي الأولى الثالثة، ونكملو في الثوب. نبداو الأولى هنا، نكونو راجعين نخدمو ثلاثة، ومنين نكونو راجعين هذا نديرو جوج. ها هما نكونو بادين من هنا جوج، ها هي، ها واحد، ها جوج، واحد جوج ثلاثة، وندخلوها في الدائرة ديالنا كذلك. ها في الثوب ونكملوه هنا. ملي يكونوا غاديين البنات نديرو ثلاثة ديال الغرز، ها هما، وملي يكونوا جايين من هنا نديرو جوج غرزات. ها واحد، ها جوج، ونديرو واحد جوج ثلاثة وندخلوها في الدائرة ديالنا هكا يا البنات. ها شتي، حتى نكملو هاد التجربة ان شاء الله، ونوريكم البدية ديال الثوب، كيف ديال الطوق بليتو كي دايره. واخا ونديرو هكا باش نرتقو الخيط، نخشيو هكا ونخرجو الخيط هنا ونبداو من جديد. هانتوما البنات غساله كتجي رائعه. نخشيو هنا الطوق ونبداو عاود من الاول حتى نكملو الجليبه ديالنا ان شاء الله باذن الله، ونوريكم البدايه ديال الطوق باذن الله تعالى. وتحيه طيبه للجميع.